اهلا وسهلا خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم وانتم بكامل الصحه والعافيه يا رب العالمين. نتوما حبابكم، عائلاتكم، وليداتكم، وكل ما عز عليكم. نهار جديد وفيديو جديد. قبل ما ندوز الفيديو ديالي غادي نبغي نشكركم بزاف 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 على السؤال ديالكم عليا وعلى الوالده ديالي. الله يحفظكم، الله يكبر بكم. الوالده ديالي بفضل الله وفضل الدعاء ديالكم راه ان شاء الله كتمثل الشفاء. الله يشافيها ويعافيها ويعطيها ربي صحه جديده. الله يشافي جميع مرضى المسلمين، واللي عنده والديه مرض الله يشافيهم ليه، واللي توفوا ليه الله يرحمهم سيدي ربي برحمته الواسعه. ندوز ان شاء الله دابا الفيديو ديالنا. انا المهم شفتوني انا هاد الايامات ما كنحطش بزاف، ولكن البارح درت واحد اللايف وهضرنا على واحد الظاهره، نقولوا واحد الظاهره اللي كثرات هاد الايامات بزاف، وكما كنقولوا هجوم، واحد الهجوم كبير على القنوات المحترمه في اليوتيوب المغربي بالخصوص. نهضروا حنا على قناه مربوحه حيت بحكم اننا حنا متبعينها وعارفين اش واقع من الاول وداكشي. المهم غادي نهضروا عليها هي بزاف، واخا راه كاينين قنوات اخرين اللي كيتعرضوا لنفس المضايقات، ولكن انا كتجيني مربوحه كتعرض بزاف بزاف، عندها بزاف ديال الناس اللي كينتقدوها واحد الانتقاد اللي هو خايب، واحد الناس اللي كما كنقولوا كيتسناوها غير مع الدوره، واحد الناس اللي دايرين عليهم رباطيه بالعربيه تعربت. كنشوفوا قناه مربوحه هي واحد القناه اللي تعرفات بمحتواها البدوي الترفيهي، واحد المحتوى اللي نقي اللي يجلب واحد الملايين ديال المشاهدات وملايين ديال المتابعين والمحبين. اليوم كنشوفوا هذه القناه كتعرض لابشع هجوم في شخص يونس والزوجه ديالو، هما زعما واكلين الدق بزاف. كنشوفوا واحد الهجوم من واحد الناس اللي كيقولوا على راسهم انهم منتقدين، وهما للاسف ما بينهم وبين الانتقاد غير الخير والاحسان. كما كنعرفوا حنا كنعرفوا اي نجاح في اي دومين كيجيب معاه ناس اللي كيبغيوه وكيدعموه وناس اللي كينتقدوه، ولكن الانتقاد راه كيكون باحترام، ماشي كما كينتقدوا هاد الناس هادو الضرب في الاعراض كيفاش كنقول تنقيب في حياة الخاصه باش يحاولوا يوسخوا لهم الصوره ديالهم. الانتقاد ما كيكونش بالكذوب، ما كيكونش بالبهتان على هاد الناس. دابا ما فهمتش انا والله هاد القنوات. المشكل اللي وليت كنلاحظ هو ان هاد القنوات عندهم ناس كيشجعوهم على هاد النقد التافه، كيشجعوهم على الهجوم، كيشجعوهم على انهم ينشروا الفتنه بين القنوات وبين العائلات. وكنشوف انا بان هاد المتابع عنده واحد الدور كبير، ولا عنده واحد الدور كبير في انتشار هاد القنوات التافهه كما كنقولوا، هاد القنوات اللي المحتوى ديالها ولا هو السب والتحقير في هذا في اصحاب المحتوى. المهم انا كيجيني هاد المتابع، والله هاد المتابع لان لاحظت بزاف، والله هاد المتابع اللي كيصفق ولهاد القنوات هادو وعرفتي وكيدعمهم واحد الدعم ما نقول لكمش، كيعطي المشاهدات، كيعطي التشجيعات، كيعطي التحفيزات الماليه. المتابع اللي في اغلب الاحيان كنشوفوه للاسف ولا هو اس الفتنه، والله ولا هو اس الفتنه. هذا المتابع ولا بالنسبه لي انا، وهذا الراي ديالي لا الزم به احد، انا كيجيني بان هذا المتابع هذا ولا مشكوك في الامر ديالو. شكون هو؟ بغينا نعرفوا حنا هذا المتابع بالخصوص، هذا اللي كيشجع على هذه المحتويات، هذا شكون هو؟ منين تسلط علينا؟ شنو هو الغرض ديالو من زرع هذه الفتنه هذه في اليوتيوب المغربي؟ شنو هو الغرض ديالو من خلق الفتنه بين العائلات المغربيه اللي حنا كنشوفوهم دابا في اليوتيوب ديالنا المغربي؟ هاد العائلات كيمثلوهم، هاد العائلات المغربيه كاملين كيمثلوهم عندنا بعض القنوات بحال كي كنقولوا مربوحه، محبوبه، البهجه. فهمتوا شكون هو هذا المتابع اللي كيبغي يخلق الفتنه بين هاد العائلات اللي كتجمعهم؟ حنا كما كنعرفوا هاد العائلات بثلاثه كتجمعهم واحد الصله ديال القرابه بيناتهم. بغينا نخرجوهم يتعاطاو بعضياتهم. بغينا شوف الا خرجوا لينا هاد العائلات اللي بقاو لينا هكا في اليوتيوب محترمين،
الا خرجناهم يتعاطوا بعضياتهم، راه هكا غادي يكونوا قدروا يوصلوا الهدف ديالهم، هو انهم يضربوا لينا في الروابط الاسريه اللي معروفين بها العائلات المغربيه. فهمتوني؟ شكون هو هذا المتابع؟ حنا بغينا نعرفوا شكون هو هذا المتابع اللي كيشجع هاد المنتقمين ماشي منتقدين، واللي كيمولهم ماديا ومعنويا. فهمتوا؟ راه كاينين واحد الفئه من هاد المتابع اللي الخدمه ديالها ولات هي انها تشجع اليوتيوبرات بعضياتهم، تشجعهم على انهم يوليو ينوضوا يضربوا في بعضياتهم، يولي المحتوى ديالهم بالعربيه تعربت. وحنا ديجا شفنا هاد المشكل دابا راه هو دايز بين عينينا. يوليو المحتوى ديال هاد اليوتيوب المغربي او اليوتيوبرات المغاربه هو المحاكم، يولي صافي المحتوى ديالهم يولي هو المحاكم الجلسات. والله زعما هادشي كيحز في الخاطر. والله عباد الله فيقوا. راه خصنا نضربوا الفقد كما كنقولوا حنا بالعربيه تعربت. خصنا نضربوا الفقد ونحاربوا هاد الشرذمه اللي مدسوسه في الفيديوهات ديالنا. كنلقاوهم في لي كومونتير عندنا، ما عرفتي واحد ما نقول لكم، واحد لي كومونتير كي دايرين ما فيهم ما يتسمع. ولينا كنشوفوهم في لايفات ديالنا كيهجموا علينا بحال الدبان، معذرهم سموهمش حبرات والله. هما راه كيهجموا كيدخلوا على اساس انهم متابعين، وهما في الاصل لا ماشي متابعين. هذوك حطب جهنم، هذوك باغيين يخربوها ويجلسوا على تلها خلوها المصريين ويضحكوا ديك الساعه ويتشفاو فينا. فهمتوا؟ شوفوا كنلاحظوا كيكونوا كونطات كيديروا دي كونط كاملين كيتفقوا على هجوم واحد، فكره واحده، ولكن كل واحد كيكتبها بطريقته. ملي كيتحط الفيديو سورتو دابا نهضروا على الفيديو ديال يونس مربوحه، ملي كيتحط الفيديو ديال يونس كنشوفوا بزاف ديال لي كونط كيدخلوا كتكون عندهم فكره واحده، ضرب واحد، غير هما كل واحد فيهم كيحطها بطريقته. وهما كيحاولوا ما امكن الا جينا نلاحظوا كيحاولوا ما امكن على انهم يكونوا الاوائل في لي كومونتير. يعني كيتسناو الفيديو غير كيتحط كيدخلوا كيديروا دي كومونتير خايبين بزاف. كيبغيو داك صاحب داك المحتوى او السيد اللي حط هذاك الفيديو كيبغيو يستفزوه. فهمتي؟ كيبغيو يستفزوه، كيبغيو يخرجوا منه أسوأ ما فيه باش يخرج يتعاطى، يخرج يتعاطى معاهم، يدبز معاهم. المهم كيحاولوا يستفزوه. حنا شفنا بكريشه، مع انني انا ما كنتفقش مع داكشي اللي كيدير بكريشه. من نهار اللي بان بكريشه انا كنت ما متفقاش معاه 100%. ولكن شوفوا قوه الاستفزازات ما خرج لا تعاطى لا والو. خرج طلع دار فيديو هضر، خانتو العبارات، دبر على راسو في عامين ديال الحبس. فهمتوا؟ راه هادشي دابا هما اللي باغيين يوصلوا ليه. انا من هنايا غادي نعطي واحد الوصيه ليونس. هذه وصيه من المتابع ديالك، رد بالك ثم رد بالك. هاد الناس كارهين فيك انك تعيش في سلام. هاد الناس كارهين فيك انك تخدم على قناتك ودير محتواك وتزيد لقدام كما كنقولوا. هاد الناس حاسدين فيك حتى ديك الضحكه ديالك، حاسدين فيك النعمه اللي عطاك الله، حاسدين فيك هذيك الزوجه اللي كانت ليك بمثابه العوض الجميل. والدليل هو انه كلما قررتي انك تفرح او دير شي فرحه عندك كيكثر الهجوم عليك. وصلت لدرجه ان السيده اللي هي من العائله ديال البهجه هذيك جعيفينا، عطي الناس كتجتهد، الناس كتخدم ماديا ومعنويا، عطاوها مقاطع، خلصوا ليها المحامي غير باش دير بيك شكايه. وفي هذه الظروف هذه علاش حتى لدابا عاد الشكايه دارت تزمنت مع الحفله ديال جنس الجنين. الله يكمل عليكم بخير. لذلك يونس كون جد حريص، وكون قوي، وكون على بال. انت زعما انت بسكوتك راك ديما رابح يونس، انت بالسكوت ديالك راك ديما رابح وغتبقى ديما رابح.
نتوما كلكم العائله كامله عمركم كان ولا غيكون عندكم مع هاد التبادل. الشكايه اللي دارت هي مجرد فزاعه كتبغي تخلعكم، فهمتي، باغا تخلعكم بها او ميم طون كتدافع بها على راسها حتى هي، حيت نتوما واجهتوها بالدلائل الملموسه. الشيء اللي ما قدرتش هي ديرو، داكشي علاش هي التجأت لهاد القضيه ديال الشكايه. المهم كون قوي، كون حريص كما كنقول لك. هذه وصيه من عندي، وصيه من عند المتابعات ديالك اللي هما ديما في اللايفات عندي مساندينك ولا في الفيديوهات. الناس كيبغيوكم من القلب، الناس كيعجبهم المحتوى ديالكم، الناس باغيين يشوفوكم ديما الفوق. يعني يونس ما تحاولش انك تخذل الحب ديال الجمهور ديالك فيك. بقى ديما مستمر في التجاهل ثم التجاهل. حتى لهنا الفيديو ديالنا غيكون وصل للنهايه ديالو، ولكن قبل ما نساليو الفيديو غادي نديروا الدعاء. انا كندعي وانتم كتامنوا لعلها ساعه استجابه. ونبداو على بركه الله. اللهم اكفنا شر كل من اراد بنا سوء، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميره إن كان ظالما. اللهم احفظنا بعينك التي لا تنام، وأبعد عنا أهل الحقد والفتنة، وارزقنا راحة البال وطمأنينة القلب، وحسبنا الله ونعم الوكيل. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد. حتى لهنا الفيديو ديالنا غيكون وصل النهاية ديالو. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، وإلى اللقاء في فيديو مقبل بحول الله.